تعي عادي لحتى نلعب. على مهلك علي شوي، هلا تعبانة كثير، بالأول خليني ارتاح. الله خليكي تيتي. أمي، بدي أسألك سؤال. مو هلا بنتي، مو هلا. نيفين، ما فيكي تلعبي معي بالسيارات؟ شو رأيك بعد شوي؟ هلأ بدي ألعب بالسيارات، ما حدا بده يلعب معي. مرحبا أمي. شو لك؟ لوين جاية؟ ها؟ ما كنت بعرف إنك وقح وقليل أدب لهالدرجة. أمي بدي إلا شغلة بس شوي. أكيد جنيت، ما رح تقلا شي ولا بقى تقرب على هاد البيت. امي عم لك بدي حكي، يا خليني فوت. فوتي وسكري الباب وراكي. يلا يلا انقلع من هون. ان شاء الله فكر انك تدوس هاد لو البيت. لو سمحتي بدي احكي معها بس كلمه. جميله لا تصرخ. جميله ما بدها تشوف وشك، ما عم تفهم؟ جميله لك شو ما بدها، ما بدها. طيب رح روح امي. جميله بترجاكي لا تنزلي الولد، بوس ايدك خليه، هذا ما له ذنب. لو سمحتي جميلة، لو سمحتي بترجاكي جميلة. لكن إلع وحاجة صرخ. ماشي إني رايح. لك روح من هون. خلاص مجنون. خلاص فهمنا. شو لسه ناطرة لحتى تشتكي على هذا الزلمة؟ غير هيك ما رح يحل عنا.